يقول اريد اقابل العباس واحكي له، اريد اقابل العباس واحكي له، خوف العدو قبل يروح وحكم وصدق يروي له، وقل له لا يظل بالك علي ما تمر عيله، انا شيله وعليها تطيح قل له طاحت الشيله. اريد اقابل العباس واحكي له، خوف العدو قبل يروح وحكم وصدق يروي له، وقل له لا يظل بالك علي ما تمر عيله، انا شيله وعليها تطيح قل له طاحت الشيله. اختك حطت حط حمداوي، اختك حطت حط مثلك وزياد، اختك حطت حط.